وصول جريح آخر إلى مشفى السلمية. الله أكبر. كانت الشباب اللي متضايقين ريحوهم على كراسي. الله أكبر. هذا الشباب اللي على هذا 24 4 2013 وصول على شباب الجرحى إلى المشفى. هذا الشاب أنا بطلعونا فوق، يلا بطلعوه على الاستشفاء. الله. مصيف سلمى، مشفى سلمى الميدان.